السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ اهلا بكم على قناتكم، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. توحشتكم بزاف بزاف وغبت عليكم، وهذا الغياب اللي غبت عليكم الله غالب، يعني كان فوق كيما نقولوا فوق طاقتي، ماشي زعما بغيت نغيب عليكم. دوك نفهمكم علاش. راني درت ال live البارح وفهمت فيه. قبل نشوف الفيديو تاعنا نصلوا كامل على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. voilà حبيباتي، alors المشكل اللي صرالي في هذه القناة اللي غبت عليها بزاف، و باش نقول لكم البنات سرقوا لي هذه القناة هذه، البنات سرقوها لي، parce que سرقوا لي تاع les recettes اللي قلت لكم عليها، عاودوا les attachés مع الزوجة سرقوا لي ثانيك هذه. mais الحمد لله مريم l'a récupéré la chaîne، يعني قاعد ترسل اليوتيوب وكاع، والحمد لله راني رجعت la chaîne تاعي. عبيه ما قدرتش نحط لا فيديوهات لا والو حتى العيد، ما تقسمتش معاكم البنات، vraiment الله غالب. صورت انا صورت déjà هذا الفيديو كنت تشوفوا فيه كشحال من الفيديو نهار قبل هذا الفيلم، رحنا الفيلم قبل العيد، صورت لكم وصورت لكم نهار العيد وصورت لكم الغدوه العيد تانيك. راه كلشي نحط لكم في هذا الفيديو راكم تفرجوا فيه دروك. Voilà بنات، كما قلت لكم رحنا الفيرما، vraiment هايلة الفيرما، فيها يعني الخضرة، تتقعي الخضرة ومن بعد تروحي توزنيها وتخلصي، vraiment يعني les légumes les fruits c'est bio. هذه يا البنات، بقوا معايا ونتمنى لكم فرجه ممتعة. البنات هذا الفيديو راه مخلط كما قلت لكم، ما فيه العيد فيه غدوه العيد. Voilà حبيباتي، فرجه ممتعة. شوفوا les fleurs، c'est beau. شوف انا في كما نقولوا حنايا في البلاد في العروبية، انا على برا. شوفوا هذه الخزامه، شوفوا البنات. ورا باباك سماره بعيد، وين راح هذا؟ شو ولا هذا؟ C'est pas هذا شو ولا لا، c'est rien ça، c'est les fleurs. دابا كان هذاك سمو هذا سماره، هذاك سموه le rouge، هذا هاد les fleurs حمرين. هذا هو بن نعمان بناتنا، بن نعمان، بن نعمان، c'est ça بن نعمان je crois، coquelicot je crois بالفرنسي، مانيش غلطه. قاعد تشوفي. Merci mon bébé. شوفوا واش السمرة عطاتني، حشبه فيهم. شتي خصني نصور بعد نعطيهم لبنتي. ميرسي عمري، merci merci ميمه. هذا شاور هنا. هذه وقيلا citrouille هنايا، لا ال fleur تاع ال citrouille هنايا ولا كابويا ولا حاجة كيما هكا. هاد ال fleurs كيما هكا دايرين. واه شوف c'est beau، علامة خاص غير بكري. هنايا شو راه يقلع في الكابويه les courgettes. عندكم ولا طلعت باش انا هنا كنت نمشيو في الوسط entre هاد الغرس هذا. Oui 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 شوية منطح. هذا صغير هنا. واخ رقيقه راه ما تجيبليش الكابويه غليظة، تجي صامته غليظة. تاع كوشة؟ هادي تجيب لي رقيقه مالك. كيفك تبغي الكبيرة تاع كوشة؟ لا لا ما بغيتش كبيرة، تجي صامته كبيرة. شوف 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 قدها الكابويه. تاع كوشة. هاي رقيقه، هاي هاي ها رقيقه، هاي رقيقه، قرعيها سماره. هاي وين؟ وهاي وين؟ مازال ما طابتش هذه. مازال ما طابتش هذه. ايوه شدي. هما رقاق رشيد هما. ودي ما تقلعيش رقيق بزاف، رقيق بزاف ماشي مليح ما يبغوش. وبصح هادي ماشي رقيقه بزاف، هادي هاي وينه؟ هاي واش فاكر يصور mais bon. هاي هادي قلت لك عليها، voilà هادي رقيقه. فريد قلعهم شابين، تاع فريد قلعهم غير رقاق وشابين. كبار الكوشة مالا. صح جيب وحده كبيرة، جيب وحده كبيرة تاع كوشة، هم كبار بزاف. انا عندك هاي وينه؟ هاي كبيرة، سمحوا لي انا دوختكم parce que. صح جيب وحده كبيرة، صح جيب، معليش انا بغيت الصغار رشيد. لا جيب وحده كبيرة كوشة وجيب لي الصغار باش نديرو بهم الكسكس، نديرو بهم الصوالح. شو قد هو مليحة هذه بنتها. جيب بنتها، هذيك بنت بنتها. صح رقاق رشيد. صاي دينا كيلو راه فايت كيلو. هذه رقاق ما غاديش نروحو فيرما كل يوم. تجي كل يوم، c'est à côté de la maison. Ouais je sais c'est à côté. صح هاي البنات هنايا les fraises، شوفوا واش راهم يبانوا ولا لا. Les fraises شوف. Voilà وين شو راه ورا مع سماره؟ ورا tonton، ورا راه وين tonton؟ قال لي راني هنا. Voilà، قلعي سماره، قلعي سماره، قلعي. شوفي، هيا روحي قلعي، دوك يعيطوا لنا. وين هالي belle؟ شوفي من اي جينا حنا بلاصة ماشي طايبين منا طايبين، وراهي سمرة طايبين. كبيرة هذه. شابه. شابه. هو قلع ما قلعش. طوماط، شو هذه كبيرة هذه. هذه tomate cœur de bœuf je crois. ورا راشد، راشد اختفى. عندك هنايا عاد تنبت، بصح عندنا جات بكري، جاو بكري، شوف جاو على 7 تاع الصباح وقلعوا. هي de préférence يجوا بكري، حنا جينا حتى 10:30 11، trop tard شوية. ها هو هنايا، ها راه هنا. شوف تلاقيت رشيد. C'est les tomates, il faut prendre les grosses tomates, c'est pas la peine. علاه؟ هكاك مازال ما طابوش les grosses. OK. هاي راني نشوف بلي عندك حمرين، عاملين حمرين. ماشي طايبين، غير هادو قلعوا، غير هادو. وين نقلعوا؟ شنو نقلعوا؟ Tomates cerises. كاين tomates cerises. On avance. قديم تراكتور هذا. الفرقيسي الفرقيسي. تصور به. هذا ما خاصني كاع العام. Souvenir. ولا لا ولا شي ونطيح وتبراري راني نصور ولا بغيت نقلع les fleurs. انا جبت تقول les fleurs bouquet هكا، ديري bouquet fleurs، mais معليش ما عندناش الوقت. الحمان تانيك شوفوا فيه trop chaud. Allez on avance. وانا حبيباتي نهار العيد، le premier jour تاع العيد، دخلنا كما قلت لكم، ذبحنا في الكراج، دخلنا للدار ويعني صورت لكم direct الشوا. كما قلت لكم ما قدرتش نجيب الفيديوهات اللي صورتها، mais c'est pas grave. Voilà، كما تشوفوا بناتي toujours ما يبغوش الملفوف كاع. كل عيد اخواتي يعرفوني، كل عيد يبغوا brochettes تاع ال poulet، تاع مركاز وتاع الكفتة. اللحم ياكلوا بصح les abats ما ياكلوهمش. Voilà حبيباتي، هنا دخلنا après الذبيحة وبدينا نديروا الفطور مع البنات. بقوا معايا. Voilà بنات، ها دير يدك هنا، دير يدك. ولا راه حامي، جيب لك. دير يدك، دير يدك، زيدي زيدي زيدي، قربي قربي صباعك، ديري ديري صباعك. واه باش ديري. ديري صباعك شوفي. صح، جيب لك كبده دير هنا. ما يعرفش الوقت رشيد. هذيك طيبوا كفته ومن بعد انا كاين كبده، كاين بلاصة هنايا الكبده تشوى باش نديروها ملفوف. هذيك كفته voilà، نستعيد بالكبش ويعاودوا بالدجاج. كبده باش ندير بها الملفوف. Voilà ملفوف قلب. Voilà كل شكالي. Voilà voilà، صايل لا هذا ولا مازال؟ راشد، الملفوف صايل مازال؟ Tu viens pas toi? Tu tes cours? À quelle heure? هيا صح فطوركم، صح فطوركم. كاين les sauces non؟ عطيتها les sauces algériennes ياسمين. Tu me mets un smiley hein, maman, ok? ها؟ Tu me mets un smiley s'il te plaît. لا لا ما صورتكش، والله ما صورتك. انا غير ارض ارض. ثلاثة حشيش normal. Voilà ملفوف قلب كما قلت لكم، brochettes عميتهم، بصل خضر، شفت هذيك زيتون. جبتو هذاك اللي غادي جيبي. Le beurre, le beurre il est au frigo, qu'on aille le chercher. جيبي يكون بالدهن هما. J'aime pas ça. هاك تبغيهم راشد؟ تبغيهم؟ شو دير لي حبه هنايا. Du beurre demi-salé. Du coca s'il te plaît. Du beurre s'il te plaît. Voilà بنات، هذه الدواره درت الدواره نهار ال premier jour تاع العيد ندير الدواره. كما كنتو شفتوا درنا الطابله وجدناها وكتبقى غير الدواره حتى هي التالية. درت ملفوف نهار العيد، كاع les abats. الدواره ما درتهاش كاع، درت غير شوية، يعني كانت غير petit، يعني غير هكا كمية قليله، ودرتها كما كنتو تشوفوا هكا. الاولى طيبتها ومن بعد درتها ب la sauce tomate مع المعدنوس الثوم تجي شابه، والاخرى درتها عصبان. Voilà البنات. هاي الدورة تاعنا vraiment تجيب لينا كيما هكا. الاخوات يتبعوني كيما قلت لكم كل عام le même menu نديروه، يعني في كل دار، يعني في كل بيت جزائري كل واحد المنيو تاعه، mais حنا في دارنا نديرو كيما هكا ملفوف الدواره وهذوك les abats. voilà حبيباتي. وهنايا نهار الزاوج تاع العيد le soir درت لهم اللحم مفور. voilà بنات، هذه الوصفة تاع اللحم مفور تجي بنينه بزاف، كل واحد كيفاش يديرها. انا حنديرها على الطريقة تاع ماما الله يرحمها، تجي رائعة. هنا كما كنتوا تشوفوا معايا البنات، درت الماء في القدرة، يعني نفوروه في القدرة. راح ندير في هذا الماء حبه بصل وشوية زعتر والنوخه، النوخه بالفرنسي كيسموها الله اعلم. وندير في اللحم تانيك النوخه والزعتر، نملح مليح كما كنتوا تشوفوا. هاي النوخه، الاخوات اللي يعرفوها بالفرنسيه يقولوا لي في les commentaires، خاطر كاين بزاف راني نوريكم فيها. هذه هي النوخه، تروحي عند العطار اللي يبيع les épices، اللي يبيع نقولوا حنا التوابل كاع، نقول له عطيني النوخه، اي عطار يعرفها، غير يقول له النوخه راه يعرفها، يعطيك تجي كيما الزعتر بصح واحد البنه فيها، واحد le goût spécial، تجي رائعة وطلق بنه شابه في اللحم. انا toujours الاخوات اللي يتبعوني toujours انا le poulet ولا يعني اي كاع اللحم كيما دار الغوج ولا la viande rouge ولا blanche، toujours ندير فيها شوية زعتر شوية نوخه، يعطيها واحد المذاق رائع. شوفوا معايا البنات هنايا، القدرة درت فيها كما قلت لكم حبه بصل شوية نوخه شوية زعتر. كي بدا يغلي، اللحم تاعي تاني كيف كيف له الزعتر والنوخه والملح، نخلط مليح مليح وندير اللحم تاعي في الكسكاس. نديرو يعني كل واحد على حسب العائلة تاعه. ها تشوفوا درتها في الكسكاس، اللحم تاع عمرت بيا الكسكاس. وتشوفوا البنات اللحم اللي يجي مفور مليح هو الكتف ولا ال gigot، voilà de préférence. نغطي ب le film alimentaire même. شوفوا كي غلفتها مليح مليح وراه يقعد ساعتين، يقعد 2 heures باش يطيب، يعني ça dépend اللحم، لا كان خروف صغير ولا كبش كبير. احنا كان عندنا شينا خروف، الخروف احسن يطيب يعني بالخف. خليتها ساعتين، يجي واحد اللحم مفور البنات، يجي كالزبده بنين بنين، واحد الطعم رائع البنات، رائع بزاف. هذه هي. ومن بعد ديك الماء شفتو اللي يغلي عليه، من بعد في واحد البنه خاطر داك كاع le gras تاع اللحم والبنه تاع اللحم تهوي في هذاك الماء. هذاك الماء انايا درت فيه، صفيته parce que فيه الزعتر وكاع، صفيته ودرت فيه حيره، ما درت لا خضرة لا والو البنات، ما كان لا خضرة لا والو. كي طاب اللحم تاعي هذاك الماء زدت شوية ماء parce que غادي يجيكم قاطع، يجي يعني le goût فيه fort بزاف تاع اللحم. زدت فيه شوية ماء ودرت الحيرة تاعي، صفيته ودرت الحيرة تاعي، بدلتها بالفرينه وشوية شيشة. voilà بنات، تبقوا معايا راح تشوفوا الوصفة من بعد كي طيب اللحم تاع الحيرة. تجي واحد الحيرة باش نقول لكم ما كان حيرة العرس لا والو، يعني حريره spéciale spéciale بنه تاعها. voilà حبيباتي، هذه هي، بقوا معايا. دابا درت اللحم في هذا الماء، تشوفوا معايا من بعد كي نديرها البنات. هذه هي، خلوه يطيب، راه يجي في الطياب bien sûr عاد ساعتين ولا و ça dépend اللحم اللي عندك كان كبير، يعني كبش ولا خروف ولا ça dépend. voilà حبيباتي، هذه هي. voilà البنات، اللحم تاعي راه طاب، راح تشوفوا اللحم تاعي كي راه بنات، شوفوا كي طاب. خليها هكا مغطي حامي le temps ندير الحريره. شوفوا معنا اللحم تاعنا البنات، شوفوا كي طاب، شوفوا بنات كي طاب، طاب الزبدة زبدة زبدة، يجي شوفوا يجي هايل بنين بنين. مغطيه هاكم شفتوا بلي طايب، قعد لي ساعتين، قعد لي 2 heures البنات. ça dépend اللحم كاين طيب كاين لا. هنايا la sauce الماء اللي غلا فيه اللي طب عليه اللحم، هذيك la sauce اللحم كاع هودت، يعني la sauce دقتها كانت فيها بنه تاع اللحم ما نحكيلكمش، وجات شوية forte قاطعه. شا درت؟ درت هنايا شوية ما غليت شوية ما، قد زوج كيسان زدتها معاه، درت la tomate concentrée، درت القزبر، ها وين طحنت القزبر، شوف دوك انا نفرغه. درت القزبر، درت بابريكا، راس الحانوت الحريره، شوية فلفل اسود، درت فيها شوية كركم وسكنجبير. هذا ما كان تبغي ديري كروية ديري، انا كروية ما بغيهاش في حيره parce que بعد تجيني شوية مرة، انا ما نديرش كروية بصح تيديري كروية الا بغيتي. قلت القزبر طحنته، تشيشه درتها انا، درت 4 مغارف على حسب افراد العائلة. هذا درتها مازال ما تقلتش، خليها تتقل تعقد. و bien sûr la sauce صفوها بنات، انا صفيتها بدلت الطاجين، صفيتها من هذاك البصل اللي درناه ومن هذاك الزعتر والنوخه، صفوها في la passoire، la passoire تاع اللي ترابلو بها الفرينة. هيا وصاي ندير مع السلطة. تبغي ترافقي اللحم مع ال haricots verts، جيبي البلا على خوت هذا كبير، ها هنا وهنا. تبغي ترافقي اللحم مع sautée pommes de terre sautées، haricots verts sautés، تبغي ترافقيه كيما تبغي، frites، je sais pas، la purée، ما على باليش. الحريره هذه. C'est trop bon ça. T'as vu ça؟ C'est trop bon. C'est trop bon. T'as fait يجي بنين. ça avec quoi؟ حريره، وراح ندير les salades بزاف علينا. voilà، كيما قلت لكم ديروا الفخيت. هذه هي البنات، دوك حنتعشوا صايين، قرا غير حريره، ندير سلطة تاع طوماطيس، بصل وخيار كيما تاع البلاد، الزيتون وكاع. وهذه هي البنات، هاكم معنا ان شاء الله. سلام. voilà البنات، شوفوا الحريره تاعنا. شوفي، جبت في la louche. لا لا، طري la louche، la louche حطيها هنا. شوفوا البنات كي جات الحريره، واحد البنه ما نحكي لكمش، بنه رائعه. هيا حطي، ça sent bon parce que ال goût تاعها فيها الزعتر والنوخه ولا داك ال jus تاع اللحم هود كاع في القدره، oui. تقلع لكم الدوخه. النوخه تقلع الدوخه. لا، هي النوخه واحد نقولها لا، كيما الزعتر، كيما l'origan، pas épice، عشبه، نقولوا عشبه. ايوا هايوا مليحة اللحم. قاعد نوري غير اللحم ليلى. voilà بنات، ها اللحم، جيبوا ديروا فوقها شوية تاعكم، لا ماشي كمون، non non non، شوية زعتر، شوية نوخه هكا. Tu l'as fait cuire pendant longtemps. 2 heures نيشان، ساعتين. بصح ça dépend اللحم، كاين اللحم اللي طيب، كاين لا. voilà، هذه السلطة كيما تاع البلاد، ها هي سلطة جزائريه. شوف، تعرف تاع الطوماطيس، بصل، خيار، زيتون. شوف الخل، درت فينيغرات عاديه، ملح، زيت الزيتون والخل. نبغي سلطة انا normal باش تاع الزواق. جيب لينا هذه خضر حشيش. هذه هي البنات، voilà. Tiens, on est tous deux. عجبتهم حيله بزاف. عجبتكم حيله البنات؟ من قالت لك la meilleure حيره اللي كلاتها في حياتها، parce que ديك la sauce تاع اللحم عبيها تجيب لينا كيما هاك. même ياس ما تبغيش حيره ولا تاكل فيها. ما تبقاش حياتي كما ندير حيره تقول غير louche.